السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة Occasion DZ. كيما عودناكم، حنا ندورو ونتعبو باش نتوما ما تتعبوش. نفرزو لكم الزين من الشين ونخيرو لكم غير الحبات اللي يصفاو. اللي ما عندوش الوقت ولا المعرفة الكافية باش يحوس، رانا هنا على جالك. اليوم رانا مع تشكيلة نظيفة وعلى قد الجيب. كمل الفيديو معنا وبالك تلقى مكتوبك. فولكس فاجن تيروك، السنة 2025، السومة راه يقول 90 مليون. اللون متاعها رمادي. المحرك اللي فيها بنزين أوتوماتيك. الوصف XR Turbo. رقم الهاتف 05 60 93 45 61. راها متواجدة في بلدية وادي العلايق، ولاية البليدة. فولكس فاجن بولو، السنة 2010، السومة 200 مليون، قابل للتفاوض. اللون متاعها أبيض. المحرك اللي فيها 1.4 بنزين، 85 حصان. الوصف صبيحة فيها les râles CD مكاش، صبيحة نقاوة، ما فيهاش choc، موتور محطوط بلادها، كل شي يمشي. رقم الهاتف 07 70 73 70 63. راها متواجدة في بلدية وادي العلايق، ولاية البليدة. داسيا سانديرو ستيب واي، السنة 2013، السومة 170 مليون ثابت. اللون متاعها رمادي فضي. المحرك اللي فيها 1.6 غاز. الوصف ببيطال وفيها ال marche session كامل معاودة، فيها القاز. رقم الهاتف 07 74 47 60 21. راها متواجدة في بلدية وادي العلايق، ولاية البليدة. سونغيونغ كايرون، السنة 2014، السومة 218 مليون معروض. اللون متاعها أبيض. المحرك اللي فيها مازوت أوتوماتيك. الوصف سيارة ما شاء الله، ربي يبارك. مليون حط من سومة القيمة. الراغبين للاتصال لمعاينة السيارة على الرقم 07 71 25 10 17. راها متواجدة في بلدية وادي العلايق، ولاية البليدة. تشانغان آيدل بلاس، السنة 2014، السومة 115 مليون معروض. اللون متاعها أبيض. المحرك اللي فيها 1.0 بنزين. الوصف السلام عليكم، سيارة ما شاء الله، عائلية وتخدمة، ماشية ماشية بالزاف. مهتم يتصل. رقم الهاتف 07 78 60 66 51. راها متواجدة في بلدية وادي العلايق، ولاية البليدة. فولكس فاجن باسات، السنة 2009، السومة 200 مليون. اللون متاعها رمادي. المحرك اللي فيها مازوت يدوي. الوصف moteur boîte 100، peinture raccord capot وال aile، l'auto propre. رقم الهاتف 05 62 51 17 60. راها متواجدة في بلدية وادي العلايق، ولاية البليدة. داو لانوس، السنة 2000، السومة 110 مليون معروض. اللون متاعها أزرق. المحرك اللي فيها 1.5 بنزين. الوصف 75 مليون. رقم الهاتف 05 41 11 60 5. راها متواجدة في بلدية وادي العلايق، ولاية البليدة. جريت وول سي 30، السنة 2013، السومة 200 مليون، قابل للتفاوض. اللون متاعها رمادي فضي. المحرك اللي فيها 1.5 غاز. الوصف نبيع شري وإلا لا، لأنه كروشي سياح، محرك جورميتي 10 على 10. رقم الهاتف 06 55 31 5 77. راها متواجدة في بلدية وادي العلايق، ولاية البليدة. رونو كونغو، السنة 2001، السومة 120 مليون. اللون متاعها أبيض. المحرك اللي فيها 1.9 مازوت. الوصف كونغو châssis long، موتور مليح، ما ينقص ما يسخن، garantie، zéro peinture. رقم الهاتف 05 60 88. 37 30. راها متواجدة في بلدية وادي العلايق، ولاية البليدة. Renault Mégane 2، السنة 2001، السومة 110 مليون، اللون متاعها رمادي فضي، المحرك اللي فيها 1.9 مازوت، الوصف محرك نظيف 1.9، حتى حاجة ما تخصش سبيطار، لا accident، تنقص شوي زيت كي ركبلها turbo جديد ولا تمشي شوي، خصم سيارة تام كامبينا. رقم الهاتف 07 79 67 73 85. راها متواجدة في بلدية وادي العلايق، ولاية البليدة. Renault Mégane 2، السنة 2001، السومة 110 مليون، اللون متاعها رمادي فضي، المحرك اللي فيها 1.9 مازوت، الوصف محرك نظيف 1.9، حتى حجة ما تخصش سبيطار، لا accident، تنقص شوي زيت كي ركب لها تيبو جديد ولا تمشي شوي، خصم سيارة كام كومبينا. رقم الهاتف 07 79 67 73 85. راها متواجدة في بلدية وادي العلائق، ولاية البليدة. هذا واش كان عندنا ليكم اليوم، وإن شاء الله العرض يكون نال إعجابكم. شعار قناة Occasion DZ هو النية الصافية والخدمة النقية، واللي تعامل معنا من قبل راهو شاهد. الهدف تاعنا ماشي غير تبيع وتشري، الهدف هو تكسب سيارة وانت مرتاح البال. أي معلومات زيادة رانا في الخدمة. تهلاو في روحكم، وموعدنا يتجدد مع صفقات جديدة. سلام.